إخواني، رجل صلى ركعتين في 10 رمضان، وآخر صلى ركعتين في 10 ذي الحجة، أيهما أفضل؟ الثاني ولا الأول؟ الثاني. هذا غريب على العوام، لكنه ليس غريبا على أهل العلم. ولهذا أقول إنه يجب على أهل العلم أن يبينوا للعامة أن العمل الصالح في 10 ذي الحجة أحب إلى الله من العمل في أي وقت كان، وهذا مجهول للعوام لأنهم لا يذكرون به إلا قليلا. هذه الأيام أكثروا فيها من العمل الصالح، أكثروا فيها من تلاوة القرآن، أكثروا فيها من الذكر، أكثروا فيها من الصدقة، صوموا أيامها، فإنه ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر.